لا يمكن لنا أن نكذب على ذاتنا. لما سقطت الموصل وسقطت الأنبار كان كارثة، كان يوم أسود. الواقع لم تتقدم دولة عربية واحدة. خلي يسمعوني الدول العربية زين، خلي يسمعوني هن العرب العراقيين. لم تتقدم دولة عربية واحدة بإعطاء طلقة واحدة للجيش العراقي. قاسم سليماني فتح مخازن الأسلحة، الحرس الثوري الإيراني والجيش الإيراني ولا أدري إيش، فتحها كلها للجيش العراقي وإلى بغداد. الدعم الإيراني لعب دور كبير أيضا في القضاء على داعش. اتركني من قصص داعش جاية من إيران وداعش جاية من إسرائيل وداعش جاية من أمريكا. بابا احنا داعش، احنا تخلفنا وعقليتنا داعش، مقاتلين داعش أغلبهم من العراقيين، مو من الشيشانيين ولا غيرهم. اكو منهم بحدود 3000 واحد فلسطيني، 6000 واحد تونسي، 3000 واحد سعودي، 200 واحد قطري، 100 واحد كويتي صحيح، لكن الأغلبية عراقيين. احنا داعش، والداعش الأكبر احنا ولد المنطقة الخضراء، احنا ولد المنطقة الخضراء، المنطقة الخضراء.